Bonsoir, au bout de cette séance, Inch'Allah, nous allons présenter le cours des marchés, qui est un cours très important. Si nous avons partie de les marchés, nous avons la définition, nous avons les types de marchés, après nous avons le régime, les lois et nous avons l'élasticité. À propos des marchés, c'est un marché. Un lieu fictif où se rencontrent l'offre et la demande. Ou là, c'est un lieu où la confrontation de l'offre et la demande. La confrontation de l'offre et la demande, c'est la contrepartie ديالها. تكون la contrepartie ديالها هو le prix. تكون la confrontation مضاربة بين l'offre et la demande. Ou la contrepartie ديالها تكون هي le prix. بالنسبة هذه la première partie. La deuxième partie, خصنا نعرفوا فيها les types ديال هاد لي مارشي. بالنسبة للمارشي أنا استفدتهم لكم كاينين 5 ديال لي مارشي. 5 ديال لي مارشي. أول مارشي اللي كاين هو المارشي ديال لي بيان سيرفيس. المارشي ديال لي بيان سيرفيس هو واحد المارشي كتكون فيه لاش على فون ديال لي بيان سيرفيس. مثال المارشي ديال ليموبيليير ولا المارشي ديال لوطوموبيل. باش كنبيعوا الديور ممتلكات اكسيتيرا ولا كنبيعوا لي فواتور. هذا هو المارشي ديال لي بيان سيرفيس. انا في الاول هضرت على المارشي ديال لي بيان. ابخي ممكن نهضروا على المارشي ديال لي سيرفيس. المارشي ديال لي سيرفيس هو المارشي ديال الخدمات. الشركات اللي تيديروا لا ليفريزون هما شركات ديال الخدمات. بالنسبه للمارشي ديال لي ترافاي هو واحد الليو اللي كتكون فيه واحد لا رونكونتر ديال لي زوفرور اي لي دوموندور ديال لي ترافاي. كيفاش هو انه الى من ارض الواقع تلقى واحد الشركه دارت واحد لوفر ديال لو ترافاي الوغ كتيجيو هذوك لي دوموندور دو ترافاي كيتقدموا لهذيك الشركه. هذاك سي مارشي دو ترافاي. بالنسبه لهذا المارشي ثالث المارشي الرابع هما واحد سو سون دو مارشي اللي كيكونوا لينا يكونوا لينا المارشي ديال ديال لي كابيتال. مارشي ديال اموال ولا رؤوس الاموال. هذا المارشي هذا ديال لي كابيتال يسي ديفيز ا دو مارشي. مارشي فينانسيير et le marché monétaire. Le marché financier, علاش كنهضروا فيه؟ marché financier كنهضروا على كل ما هو des titres. Ce sont les titres ديال soit les titres ديال des actions ou la obligation. اما المارشي monétaire هو واحد المارشي اللي كنهضروا فيه على تقريبا les banques, marché interbancaire et les titres de créances négociables, les TSTN. هادو تيكونوا في المارشي مونيتير. اما بالنسبه للدرنيا مارشي هو المارشي دو شونج اللي هو كنهضروا فيه. هذا المارشي دو شونج كنهضروا فيه سوغ لاش لا فون ديال ديفيز. بالنسبه للتروازيام بارتي اللي هي البارتي ديال لا ريجيم. بالنسبه لا ريجيم كاينين عندنا دو ريجيم. واحد الريجيم اللي هو تيوريك، واحد الريجيم اللي هو بيرمون براتيك. بالنسبه للريجيم اللي بيرمون تيوريك اش كاين في هذا الريجيم؟ كاين لا كونكورونس بيور اي بارفيت سي بي بي. كونكورونس بيور اي بارفيت هو واحد لو مارشي اللي ايديال يعني انه بارفي، شي حاجه اللي ميمكنش انها تكون في الواقع. داكشي علاش قلنا انها تيوريك. بالنسبه لهاد السي بي بي عنده 5 ديال لي كونديسيون باش نعرفوها. كاين واحد السي بي بي خصهم يتحققوا هاد 5 ديال لي كونديسيون. اول كونديسيون اللي هي اتوميسيتي. Deuxième condition, l'homogénéité. Troisième condition, la transparence. Quatrième condition, la mobilité des facteurs de production. Et la cinquième condition, il y a la fluidité. بالنسبة أول condition هي l'atomicité. L'atomicité اش كتعني لنا؟ la multitude ديال les produits alors que سيكون تعدد ديال المنتوجات. Deuxième condition اللي هي l'homogénéité. هادوك les produits خصهم يكونوا كلهم اوموجين، يعني خصهم يكونوا متشابهين. تروازيام كونديسيون اللي هي لا ترونسبارونس. لا ترونسبارونس اش كتعني بالعربيه؟ هي الشفافيه. لا ترونسبارونس الوغ كو لي زانفورماسيون ما بين الشركات ولا لانفورماسيون ديال الشركات خصها تكون سيغ لو مارشي. يعني الا بغيتي واحد لانفورماسيون سيغ واحد البرودوي ولا واحد لانفورماسيون سيغ واحد الشركه كنلقاوها موجوده، ما كنلقاوش شي مشكل. بالنسبه للموبيليتي ديال لي فاكتور دو برودكسيون الوغ كادوك لي فاكتور دو برودكسيون خص تيكونوا موبيل. ممكن انك تحيد هذا الفاكتور ديال واحد لبلاصه اخرى، ما كاينش مشكل. ما كاينش شي بارير ولا شي قانون اللي كيمنع لا موبيليتي ديال لي فاكتور دو برودكسيون. لا فلويديتي الوغ كو ممكن اي واحد يدخل لهذاك المارشي ويخرج منه. تكون عندنا الحريه لا ليبر اونتري اي سورتي من لو مارشي ديال لو سي بي بي.
وهذا هو من العراقيل اللي كتخلينا انه السبب اللي ما يكونش الوغ كو كاين هاد الكونديسيون ديال الفيديتي وهاد الكونديسيون ديال لا ترونسبارونس. هادو لان دي كونديسيون اللي صعاب يتحققوا سيغ لو مارشي اللي هو براتيك. بالنسبه للمارشي براتيك اللي هي كونكورونس امبارفيت. بالنسبه للكونكورونس امبارفيت اول حاجه معروفه في لا كونكورونس امبارفيت وهي لا مونوبول. لا مونوبول هو فاش يكون سيغ واحد لو مارشي واحد un seul offreur et plusieurs demandeurs. Les plusieurs demandeurs, soit des consommateurs, soit des entreprises. Mais ماشي مشكل. بالنسبة للمونوبول تكون ان سول اوفر، يعني تكون واحد لونتربريز اللي هي تكون شاده اللي كتكون ليدر سوغ هذاك لو مارشي، كتكون هي اللي شاده لو مارشي، كتكون دايره واحد المونوبول ديالها، هي اللي عندها بوحدها اللي عندها هذاك لو بروجي. بالنسبه للجيوبول، الجيوبول كنهضروا سوغ ديو بول، يعني ديو. فاش يكون عندنا لو ديو يعني انه عندنا دو زونتربريز، هذوك لي دو زونتربريز تيكونوا متفقين اكسيتيرا وتيكونوا لنا هذاك لو مارشي ديال لو ديوبول. بالنسبه للمونوبول غادي نعطي ليكزومبل اللي كاين سيغ لو مارشي ريال، هي بوزيبا ديال لو سكر، سوسيتي ديال لي سكر هي اللي شاده المونوبول او نيفو دو مارك. ديوبول، الجيوبول بالنسبه للجيوبول ما عندناش في المغرب، مي ممكن يكون شي جيوبول. بالنسبه للأوليغوبول، l'oligopole هو فاش نكون عندنا كيلك، اوليغو ça veut dire quelques offres et quelques demandes, plusieurs demandes. بالنسبه للأوليغوبول كاينين دو تيب d'oligopole، كاين واحد l'oligopole دو بي وكاين اوليغوبول دو كير. بالنسبه للأوليغوبول دو بي اش عندنا في الاوليغوبول دو بي؟ بالنسبه لهاد لي زونتربريز اللي كاينين في الاوليغوبول تيكونوا متفقين، يعني تتكون بيناتهم واحد لابي، يكونوا على اتفاق. بالنسبه للأوليغوبول دو كير، بالنسبه للأوليغوبول دو كير هادوك لي زونتربريز اللي تيكونوا في الاوليغوبول تتكون بيناتهم واحد لا كونكورونس، واحد النزاع، الوغ كو داكشي علاش سمينا اوليغوبول دو كير. بالنسبه للديرنيير بارتي اللي هي لا كونكورونس مونوبوليستيك، ولا ديرنيير ريجيم اللي كاين في الكونكورونس امبارفيت اللي هي لا كونكورونس مونوبوليستيك. بالنسبه لا كونكورونس مونوبوليستيك هي واحد لا كونكورونس اللي فيها سيغتان كونديسيون ديال المونوبول وفيها سيغتان كونديسيون ديال لا كونكورونس. بالنسبه لي لوا خصنا نكونوا عارفين هادشي هذا، خصنا نكونوا فاهمينهم دون مانيير بارفيت. علاش؟ حيتاش هاد لي لوا هما اللي تيعاونونا باش اننا نوصلوا شحال من حاجه. اول لوا كاين هي لا لوا ديال لوفر لا دوموند، بطبيعه الحال ديت سي لا دوموند اي سوبيريور دو لوفر، الوغ كو عندنا لا دوموند كثيره ديال هذاك البرودوي اللي ديالنا وعندنا لوفر قليل، الوغ كو لو بري غادي كونطار، غتكون واحد لاغمونطاسيون ديال لو بري. سي l'offre est supérieure de la demande, alors que عندنا هذاك البرودوي كثير sur le marché ولا دوموند ديالو قليله، alors que تيكون هذاك البري ناقص. بالنسبه للوفر، بالنسبه سون لوفر الا كان البري طالع alors que l'offre حتى هو غادي يكون طالع، ولكن selon la demande الا كان البري طالع alors que la demande غادي تكون هابطه. بالنسبه لهاد البارتي هادي البارتي ديال لي لوا خصنا نكونوا فاهمينها مزيان. هنا غادي نحاولوا انه نديروا البارتي اللي هي ديرنيير بارتي اللي هي البارتي ديال الالاستيسيتي. كاينين دو الاستيسيتي عندنا بالنسبه لهاد البارتي اللي عندنا، كاينين دو الاستيسيتي. هذه اون بارتي تقريبا ما كتكونش بزاف، ولكن حنا غادي نحاولوا انه نديروها باش ما نضيعوش راسنا في الالاستيسيتي. بالنسبه للاستيسيتي فاش خصنا نكونوا عارفين في الالاستيسيتي. الالاستيسيتي كاينه اول حاجه الاستيسيتي بحال هكا، كاينه الاستيسيتي اوفر وكاينه الاستيسيتي ديال لا دوموند. بالنسبه للاستيسيتي لوفر ديال لوفر اش كنديروا فوق؟ كنديروا لوفر 1 موان اوفر 0 سور اش اوفر 0. هنا كنديروا لو بري 1 موان بري 0 سور بري 0. بالنسبه للاستيسيتي دوموند بحال الاستيسيتي اوفر، يعني هو لوفر كنشونجيو باش بلا دوموند. La demande 1 moins la demande 0 sur demande 0 sur prix 1 moins prix 0 sur prix 0. هادو هما الالاستيسيتي. الوغ كو راه الحساب باين، تكون عندنا واحد لوفر ديال واحد لاني 1 واحد لوفر ديال واحد لاني 0 ولا تكون عندنا اني 0، يعني كنعوضوا وتيكون عندنا بري 1 وبري 0 اللي هو بري ديال لاني 1 وبري ديال لاني 0 ولا بري ديال موان 1 وبري ديال موان 0 على حساب لي دوني اللي عطانا في هذاك ليكزارسيس ولا في هذاك الناسيونال اكسيتيرا. بالنسبه لهاد لابارتي هي اون بارتي اللي سامبل، اش خصنا نكونوا عارفين في لي مارشي. هادو هما لي شوز اللي خصنا نكونوا عارفين في لي مارشي.
اول حاجه درنا لا ديفينيسيون ديال المارشي، ثاني حاجه لي تيب ديال هذوك لي مارشي، ثالث حاجه اللي غيجيو لي هما مهمين، رابع حاجه هما لي لوا اللي خصنا نكونوا عارفينهم علاش حيت هادشي يساعدونا بزاف، خامس حاجه اللي هي لاستيسيتي. نتمنى انه تكونوا فهمتوا هاد البارتي ديال لي مارشي، وان شاء الله نتلاقاو في سيونس اخرى اللي غادي تكون تابعه اللي هي السيونس ديال لي زاكا كادر ناسيونال. كان معكم بروف امين.